بكم، مرحبا بكم في لاشين ليرن اي تي. معكم ابراهيم عويش. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش نصاوبوا واحد لا فاكتور. ياك هاد لا فاكتور اللي بطبيعه الحال كيف كتشوفوا هنايا كاين فيها عندنا دي شون اللي هما ريفيرونس ديزينياسيون ديال الماتريال ولا ديال السيرفيس ولا هذا اللي غنبيعو حنا لو كليون. لو نومبر بحال هنايا عندنا نومبر دي زور، عندنا البري يونيتير باغ اور اور تاكس اش تي، هذيك كتعني اور تاكس. نومبر ديال البيرسونيل اللي تكون عندنا في لونتربريز، والمونطون اش تي اللي هو المونطون اور تاكس. دونك حنا غنشوفو كيفاش نحسبو لو توتال والمونطون اور تاكس بلا فونكسيون برودوي. ياك لا فونكسيون برودوي اللي كدير لا مولتيبليكاسيون ديال لي شيفر. مثلا الا بغينا هاد لو نومبر ديال لي زور بغينا نضربوه في هاد البري يونيتير في لو نومبر ديال البيرسونيل، بالطريقه العاديه غادي نمشيو غادي نديرو هنايا مثلا ايغال، هي نديرو ايغال وغنمشيو نديرو مثلا هذا ملتيبليي هذا ملتيبليي في هذا وغيعطينا ريزولطا اللي هي هذه. مي حنا غنشوفوا هاد الطريقه هذه غنشوفوها بلا فونكسيون برودوي، وغادي نشوفوا لا فونكسيون سوم باش نحسبوا لو توتال، وغنشوفوا كيفاش نحسبوا لا تي في لا تي في اللي عندنا هنايا 7% لان هاد السيرفيس ديال لونسينيومون دونك عليه 7% ديال لا تي في. وعندنا هنايا توتال تي تي سي اللي هو تو تاكس كومبري، دونك هو الكوميل ديال الاور تاكس مع لا تي في. لا تي في هي لا تاكس سور لا فالور اجوتي، الضريبه على القيمه المضافه. هذه تقريبا اي يعني كما كنقولوا اي انتربريز، اي واحد يعني كيعطي لي فاكتور الا هو كيخلص واحد لا تي في. وبطبيعه الحال لا تي في كيف ما كنعرفوا كيخلصها اخر مستهلك البرودوي، يعني الكونسوماتور هو اللي كيخلص لا تي في. حنا لي كونسوماتور حنا اللي كنخلصوا لا تي في على هذاك مثلا الكروسيست اللي كيكون كيجيب لنا اللي كيجيب السلعه لمول الحانوت، ومول الحانوت من بعد كيبيعها لنا حنا، بالتالي حنا كنكونوا حنا اللي خلصنا لا تي في على حساب كل برودوي شحال البورسونتاج ديال لا تي في ديالو. يعني غنشوفوا عاوتاني المود دو ريغلومون. لي مود دو ريغلومون هنا غادي نستعملوا واحد لا ليست دي رولونت اللي غادي نديرو فيها دي شوا اللي من بيناتهم غنديرو شيك، غنديرو اسبيس، وغنديرو فيغمون. دونك نبداو. اول حاجه هو بالنسبه كيفاش نحسب المونطون ديال الاور تاكس باش نحسبوه بلا لا فونكسيون برودوي. غنجيو غنديرو هنا ايغال، وغنمشيو ناخدو فونكسيون، نديرو هنايا ايغال وغنمشيو ناخدو لا فونكسيون برودوي. نقلبو على لا ملقيناهاش هنايا اوتر، الا جينا لهنا وما لقيناش البرودوي كنمشيو كنكليكيو على اوتر فونكسيون وكنطابيو برودوي وكنديرو ريشيرش، كطلع لنا برودوي. ها هي هاد لا فونكسيون هادي غادي ملي غادي نسيليكسيونيوها غادي نمشيو نسيليكسيونيو لا بلاج يعني لي كاز اللي بغينا حنايا ولا لي شون اللي بغينا نسيليكسيونيو بحال هكا ونكليكيو على اونطري. غتعطينا لا مولتيبليكاسيون ديالهم كاملين. الا جينا كليكينا هنا دوبل كليك كيبان لنا بان لا فونكسيون برودوي ها هي هنايا عندنا من 14 من دي، هيا من دي 14 حتى ل اف 14. دونك هادي هاد لي دو بوين اللي بيناتهم كتعني جوسكا. دونك باش نابليكيو هاد الطريقه اللي درناها على لي زوطخ سيلول كنكليكيو دوبل كليك كيبان لكم هنايا واحد البلوس كحل، كنكليكيو عليه دوبل كليك وكيعطينا نفس لي ريزولطا ونفس لي زوبيراسيون اللي دازو في لوطخ سيلول. دونك هنا الا مشينا كليكينا غنلقاو بانه دار لا فونكسيون برودوي على هذا وعلى هذا وعلى هذا، هيا بنفس الطريقه دي 19 حتى الاف 19. كليكو على اونطري. هنا غادي نحسبوا المونطون اور تاكس. المونطون اور تاكس عندنا
يعني دو ميثود باش نحسبوا المونطون اور تاكس، و بيان 3 ميثود الا بغينا نستعملوا لا فونكسيون سوم. لا فونكسيون سوم سوا غادي نجيو حنا هنا غادي نديرو ايغال، نديرو ايغال ولا بلس، ماشي بحال ماشي مشكل، بحال وغنمشيو ناخدو لا فونكسيون سوم ونجيو لهنايا ونسيليكسيونيو لي سولي اللي بغينا ونكليكيو على اونطري وغيعطينا لا سوم. ولا غنمشيو لهاد لا سولي غنكليكيو فيها وغنمشيو لسيغما وغادي ناخدو سوم وغنسيليكسيونيو ليه البلاج اللي بغينا ونكليكيو على اونطري باش نحسبوا لا تي في. لا تي في هي 7% من هاد المونطون اور تاكس. دونك 7% من هاد المونطون اور تاكس شنو غنديرو؟ غنديرو هنا ايغال هاد المونطون ملتيبليي في 0.07. دونك هي 7% ديال هاد المونطون هذا. هنا غادي نديرو الكوميل ديال هاد لي دو مونطون، الكوميل ديال التوتال اور تاكس مع لا تي في باش نلقاو لو تي تي سي اللي هو كما قلت لكم تو تاكس كومبري، يعني جميع الضرائب مؤدات. دونك كنمشيو كنديرو سيغما عاوتاني هنا، ناخدو سيغما كنديرو السوم وكنسيليكسيونيو لي دو شون ديالنا وكنكليكيو على اونطري. هنا يكون عندنا لو توتال تي تي سي. ندوزو للمود ريغلومون. المود ريغلومون هو اننا كنديرو واحد لا ليست ديغولونط. هاد لا ليست ديغولونط في عوض باش كل خطره غنبقاو نقولو بان لو مود دو بايمون ولا لو مود ريغلومون باش هاد لا فاكتور تخلصات، كنديرو واحد لا ليست ديغولونط كنوليو غير كنسيليكسيونيو داك المود ريغلومون. لي مود ريغلومون اللي كاينين اللي كنعرفو بزاف واللي هما يا اما اسبيس ولا شيك ولا فيرمون. دونك كنمشيو كنكليكيو في هاد لا سيلول هادي، كنمشيو لدوني وكنمشيو كناخدو افونسي شويه هنا، غنمشيو ناخدو فاليداسيون دي دوني، وهنا غنمشيو ناخدو ليست وغنمشيو للسورس. غادي نديرو مثلا غنديرو شيك مثلا، وغنديرو غنسيباريو بالبوين فيرغول. نديرو مثلا فيرمون ونديرو بوين فيرغول ونديرو مثلا اسبيس ونكليكيو على اونطري ولا اوكي بليتو، كليكيو على اوكي. هنا غتبان لنا واحد المثلث صغيور وغتبان لنا واحد لا ليست ولات كتافيش لنا هنا. يعني ملي كنكليكيو كتعطينا واحد لا ليست ديغولونط. ها هي ممكن نختار هنا يا اما نختار الفيرمون ولا نختار اسبيس ولا نختار شي مود اخر على حسب انا باش خديت ديك لا فاكتور ديالي. دونك هكا غنكونوا يعني شنا لي مود، شنا المود ريغلومون، التي تي سي كيفاش نحسبوا التي تي سي، لا تي في ا، لا فونكسيون كيفاش نستعمل لا فونكسيون برودوي. شكرا على المتابعة والى فيديو اخر ان شاء الله.